السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري جهاز هضمي وكبد وأمراض معدية. أتشرف بوجودي معكم. موضوعنا النهاردة عن الحمى الملطية. طبعا الحمى الملطية هو مرض بكتيري معدي عن طريق الحيوانات. هو بتسببه أنواع كتيرة من الحيوانات، زي الماشية، زي الخنازير، زي الماعز، زي الأغنام، والكلاب أيضا بتسببه. بينتقل عن طريق الاتصال المباشر مع الحيوانات المصابة أو غير المباشر. الحالات دي بترجع لأن في بعض الناس بيشربوا الحليب غير المبستر، أو بيستخدموا الحليب الغير المبستر في صناعة الجبن، خصوصا من الماعز أو الأغنام المصابة. وأعراضه بتشبه الأنفلونزا، بما في ذلك الحمى والخمول. طبعا حتى الآن لا يوجد لقاح بشري للحمى الملطية، لكن أهم حاجة في الحمى الملطية هي الوقاية منها. بالنسبة للبكتيريا بتاعة الحمى الملطية، هي اسمها بروسيلا. بتنتقل عن طريق الحيوانات زي ما قلت بشكل مباشر أو غير مباشر. وغالبا الناس اللي بتشتغل زي الأطباء البيطريين أو الفنيين في المعامل اللي هم بيعملوا تحاليل للحيوانات، أو المربيين أو الجزارين، كل دول الفئات دي معرضة للعدوى، لأن هي بتتصل بطريقة مباشرة أو غير مباشرة مع الحيوانات. بالنسبة للإنسان، ده يعتبر انتقال العدوى من إنسان إلى إنسان يعتبر نادر جدا جدا. لكن بالنسبة للحمى الملطية تعتبر منتشرة في الكثير من الدول، وخصوصا الدول العربية. بالنسبة للحيوانات ممكن يكون عندها حمى ملطية لكن بدون ظهور أي أعراض عليها. في تسميات كتيرة للحمى الملطية، زي اسم بروسيلا، أو مرض بنج، أو داء البروسيلات، أو حمى قبرص. أيضا بيطلق عليها في بعض الأحيان حمى جبل طارق أو حمى الماعز. وأنواعها كتير، يعني مثلا البروسيلا ميليتينسيس دي بتيجي للخراف، ودي بتبقى أكتر انتشارا وأكتر شدة. أما البروسيلا اللي بتصيب الخنازير اسمها سيويس، ودي بتصيب الخنازير، وأيضا بتصيب الفئات اللي بتتعامل مع الخنازير. البروسيلا اسمها أبورتس، ودي بتصيب البقر وتعتبر متوسطة الشدة. أما البروسيلا اللي بتصيب الكلاب اسمها بروسيلا كانز، ودي بتصيب مربي الكلاب أو الناس اللي بتتعامل مع الكلاب أو اللي بتدرب الكلاب في الحراسة أو كده. دول عادة هم اللي بيصابوا ببروسيلا كانز. أيضا في حيوانات أخرى تعتبر مصدر من المصادر اللي بتعدي الناس، ولكن تعتبر إلى حد ما نادرة، زي الحيوانات البرية. طب إيه هي طرق انتقال الميكروب من الحيوان للإنسان؟ بينتقل عن طريق شرب الحليب الغير مبستر أو منتجاته، زي الألبان، أو تناول اللحوم الغير مطهية بطريقة جيدة من حيوانات مصابة بالمرض، أو الاحتكاك المباشر مع الحيوانات المصابة، أو إفرازات هذه الحيوانات زي النسيج بتاعها أو الدم بتاعها أو البول، أو الإفرازات المهبلية أو الأجنة المجهضة، وبالأخص المشيمات. كل دول لو أنا لمست حاجة منهم ممكن أصاب بعدوى الحمى الملطية. ده بيتم عن طريق وجود شقوق عندي في الجلد، فالميكروب بينتقل من الحيوان إلى جسمي، أو عن طريق الهواء في الحظائر والاسطبلات، وأحيانا بين العاملين في المختبرات والمسالخ. أما طرق الانتقال النادرة فعن طريق الأم للجنين عبر المشيمية، أو عن طريق الاتصال الجنسي،
أو عن طريق نقل الدم، وده طبعا نادر جدا، أو زراعة النخاع من شخص مصاب لشخص سليم، وطبعا دي أحوال نادرة جدا، لأن طبعا في نقل الأعضاء أو في نقل الدم عادة بنعمل اختبارات تفصيلية علشان نطمئن إن الدم ده أو النخاع ده سليم ونقدر ننقله بأمان. طيب بالنسبة لفترة الحضانة، بتظهر الأعراض عادة من 5 أيام إلى شهرين، وأحيانا فترة الحضانة بتستمر عدة شهور. طيب زي ما قلت، الفئات المعرضة أكتر هي الأطباء البيطريين، مربيين الماشية، عمال المذابح والمسالخ، الصيادين، علماء الأحياء الدقيقة والفنيين في المعامل. كل دول معرضين إن هم يحصل لهم حمى ملطية. بالنسبة لأعراض الحمى الملطية دي، أولا الحمى الملطية عادة بتيجي بطريقة مزمنة، يعني بتاخد وقت طويل من الزمن، وبتيجي على هيئة حمى أو ارتفاع في درجة الحرارة، عرق، شعور بقشعريرة، فقدان الشهية، ألم في العضلات والمفاصل والظهر، وإعياء وخمول. طبعا الشخص عادة بيروح للدكتور، والدكتور أيضا بيجد صعوبة في تشخيص الحالة، لأن هي الأعراض دي تعتبر متشابهة إلى حد كبير بكثير من الأعراض بتاعة الأمراض الأخرى. طيب مهم جدا إن احنا نعرف إن الدكتور بيحاول يشخص بإن هو يعمل التحاليل، زي تحليل دم، أو تحاليل مزرعة من الدم، أو مزرعة من النخاع العظمي، أو من الأنسجة، عشان يقدر يعرف تشخيص المرض بدقة. طب إيه هي المضاعفات بتاعة المرض؟ في بعض الأحوال النادرة بيحصل عدوى لبطانة القلب الداخلية، أو التهاب الشغاف، أو التهاب المفاصل، أو في بعض الأحيان التهاب الخصيتين، أو الطحال، أو الكبد، أو في بعض الأحيان أيضا بيحصل التهاب في الجهاز العصبي المركزي، يعني بيحصل التهاب في المخ والنخاع الشوكي. طيب بالنسبة للفحوصات، زي ما قلت بناخد عينات من الدم ونخاع العظم والسوائل الأخرى اللي في الجسم، على أساس نعمل منها تحاليل ومزارع. طب بالنسبة للعلاج، أولا أهم حاجة في العلاج إنه يخفف الأعراض ويمنع المضاعفات ويشفي المريض، وده بيعتمد على التوقيت المناسب وشدة المرض، وممكن يستغرق العلاج بعض الأسابيع، أو في بعض الأحيان إلى شهور. في بعض الأحيان بندي مضادات حيوية ممكن تصل مدتها من 6 أسابيع لعدة شهور. الوقاية، زي ما قلت لا يوجد لقاح بشري، ولكن يوجد لقاح للحيوانات. لكن احنا طبعا بنهتم بطهي اللحوم بطريقة جيدة، بتصل من 63 درجة ل 74 درجة مئوية، على أساس إن احنا نقتل الميكروب البكتيري، ونمتنع عن تناول الألبان غير المبسترة، أو الجبن اللي مصنوعة من لبن غير مبستر زي اللبن بتاع الماعز. وأيضا بناخذ احتياطات السلامة والأمان في أماكن العمل، خصوصا في المعامل أو في أماكن الذبح، أو أثناء ولادة الحيوانات لازم نلبس جوانتيات على أساس نحمي نفسينا، ونلبس ماسكات، ويفضل طبعا لبس أحذية واقية اللي هي اللي بتصل إلى الركبة. كل هذه الاحتياطات مهمة طالما ان انا هتعامل مع حيوانات ممكن تكون مصابة. الحرص على غسيل الايدي قبل وبعد التعامل مع الحيوانات. طبعا زي ما قلت القفازات المطاطية والنظارات الواقية والملابس الواقية مهمة جدا جدا. طيب في بعض الناس بتسأل أسئلة عن الحمى الملطية. هل بكتيريا البروسيلا مقاومة للظروف الطبيعية وبتعيش فترات طويلة خارج الجسم؟ نعم، البكتيريا البروسيلا مقاومة للظروف البيئية، وبتعيش ممكن تصل إلى حوالي شهرين
في البيئة. يعني ممكن حظيرة حيوانات ممكن تلاقي الميكروب قاعد شهرين في البيئة بتاعة الحظيرة. طيب احط اللحمة قد ايه على البوتاجاز؟ مثلا حوالي نص ساعة، مش اقل من كده، عشان اطمئن انها قتلت البكتيريا. طب ايه هي المفاهيم الخاطئة؟ اولا، يجب بسترة اللبن ومنتجاته لازم ضروري جدا. اولا، فكرة انك انت تشرب اللبن غير مبستر وفاكر ان هو ممكن يديلك صحة، ده فكرة خاطئة. لازم اللبن يكون مبستر او على الاقل مغلي، على اساس ان انت يعني تحمي نفسك من الحمى الملطية. اشكركم جزيل الشكر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.